ماكو هيج. يا رب يا رب يا رب يا رب يا رب يا رب يا رب، ما اريد اتكلم. يا رب يا رب يا رب يا رب. السلام عليكم ورحمة من الله وبركاته، شلونكم يا شباب؟ ان شاء الله تكونوا بخير. ورجعت لكم اليوم بفيديو جديد. بهذا الفيديو شباب طبعا راح نحرق skin باقة اللص، وايضا عندنا 1500 جوهرة راح نحرقهن على المتجر. طبعا اول شيء مثل ما تشوفون شباب مسوي عليه تخفيض 50% خصم، يعني الضربة العشر ضربات ب 125 جوهرة. فراح نجرب حظنا. قبل لا احرق اكتب لي بالتعليقات كم جوهر راح اقدر اصرف حتى احصل ال skin اللي هي باقة اللص. طبعا انا اريد باقة اللص والحقيبة السوداء، لانه تعرفون يعني بعد حساب القديم اللي تبند كان بي هاي، بس هذني ما اريد صراحة، يعني هذني الجناط يعني بيض ما اعرف. نضرب اول 10 ضربات وبحظ انس صاحبي طبعا، يا حسرة قول يا رب. بسم الله، يلا انس، انس ابعرك. ها ايه اشوف شو راح يطلع بحظك. هلا خنزير يا خنزير. okay حلو، راح نضرب هسه بحظ ابو عدي اللي هو ملفات. يلا ملفات روح، خلينا نشوف حظك، خلينا نشوف يا حظك يا وحش. يلا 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 skin skin. هلا والله حظك بيض. okay هسه نضرب بحظ تكريتي، حظي يعني، شوف حظي اذا يسويها. يلا روح يا رب. اعتقد لازم يطلع package، لو انا ما ادري شلون هيك حتى تبين مو. يلا يطلع ال skin. هلا حظي انا اعرفه، حظي واعرفه. شنو بعد؟ نضربه بحظ المتابعين، حظكم شباب، انت اللي جاي شاهدني بنت او ولد، حظك هذا. خلينا نشوف يا رب. طلعت لي بطه نايمة، خنزير ورقصه. حلو الرقصة، حلو الرقصة ما بيض. okay نضرب بس بحظ المتابعين مرة ثانية. يلا حظ المتابعين. خلينا نشوف يا رب. الله حظكم بيض مثلي يا اخوان. هسه نضرب بحظ اعضاء كلاني، شكو عضو بكلاني هذا حظه. روح شنو دس ثاني، دس ضربه. يلا يلا شنو هاي ثاني. نضرب 10 ضربات هسه بحظ اعضاء كلاني جميعا. يلا خلينا نشوف. يا عمري معقول يطلع skin؟ يا رب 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 يا الله يا الله يا الله. سيارة. يلا كفو كفو، بعد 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 عندنا بي امل، بي امل شباب، بي امل. طلعت لنا الجنطة والرقصة والبطة النايمة والسيارة. شو بقى؟ يبقى بس الجنط وال skin. حلو يلا نقدر. عرفت لازم يطلع لنا skin، قصدي package من هذين الابر، ابره من هاي الابره. طلع لنا ابره لازم لونها ما ادري شلون، اصفر على ناري. okay نطلع نطب، لانه قال لك احسه يعني ما اعرف، لازم ينطوني اياه شباب. على من اول ضربه طلعت لهم. لو هذا حظي الحلو. يا رب يا رب يا رب يا رب. اوه يا عمري حقيبة التنين، حقيبة التنين يا اخوان. هذا هو الحمد لله. هسه بقت بس ال skin، ال skin مال اللص وهذا هو بس. هذا ما اريد، ما اريد والله، ما اريد ولا. يلا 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 والله نقدر يا اخوان، والله نقدر يا اخوان. تعود مني يمكم شيء. شنو هاي ثواني؟ okay okay تصوير شباب، تعال شحني 4 ويعني حالتي تعبانة شباب، يعني شو اسوي؟ يعني والله قدروا. المهم بلش. يلا هاي حظي، خلينا نشوف حظي. يلا يا حظي لا تفشني يا حظي، لا تفشني يا حظي. ايه عمري على الجنطه. حلو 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 الجنطه، حلوة الجنطه، حلوة الجنطه. هسه بقت لنا 400 جوهره. نضرب بحظ منو والله يا اخوان؟ ما بقى شيء، بس الجنطه وال skin اللص وال skin هذا البيض بس. okay يا رب احتمال تطلع، يعني مو شرط الا package اصفر ما ادري شلون، مو مشكلة. اوه على الجنطه، الجنطه البيض يا عمري، على الجنطه البيض. يلا بقت لنا اخر سكنين، خلينا نشوف. اخوان ما اعرف، احس شيء اكو شيء غلط، ما اعرف يعني لازم تطلع لي من زمان هي، صح لو لا يا اخوان؟ يعني انا حاليا مصدوم لانه اكو عالم كثير تضرب من اول ضربه طلع على ال skin. حظي هذا، okay، ما اعرف يعني هل حظي هذا هيك شيء؟ انا حظي عارفه من زمان، حظي وعارفه على قولة هذا، بس انه يا اخوان يعني اخر ضربتين، هسه عندنا اخر ضربتين صح؟ اخر ضربتين، لا اي اخر ضربتين بس. هاي الضربة الاولى بحظ المتابعين جميعا بدون استثناء. خلينا نشوف شنو حيطلع لي، شنو حيطلع لي. يلا يلا، ايه skin هذا يا اخوان. شو بقى؟ بقى بس اللص يا اخوان، بس اللص بقى. يا رب يا رب، اخر ضربة، اخر ضربة هاي، يا رب تطلع، يا رب تطلع اخر ضربة. يلا اخر ضربة بحظي اني، يلا حظي، يلا يا حظك سويها، سويها يا حظك، سويها، سويها يا ول يابا. الجنطة مرة ثانية البيض، سويها يا حظي، سويها يا ول، والله لا. يلا يا اخوان نحن نشحن ونرجع، شو نسوي؟ okay شباب، طبعا هسه راح نكمل حرق. انا حيدر الوحش، حيدر الذيب، okay. طبعا التخفيض راح، البارحة كان التخفيض 125، هسه نص التخفيض يعني. المهم هذا السعر الشامل مالته. okay نضرب اول 10 ضربات ونقول يا رب يا رب يا رب. شباب طبعا والله العظيم لو ادري ال skin ياخذ من عندي هالكثر ما اصرف عليهم ابد، لانه يعني skin بيض. يا رب، اوه يا عمري، يلا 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 يلا، ما بنقدر. ايه ايه استغفر الله. يلا نكمل نكمل. يا رب يا رب، لا لازم نطلع package لون هذا. بس يلا يلا، بيها مجال بيها مجال بيها مجال. يا رب يا رب يا رب، كل هذا يا رب. هلا شباب 99، خلينا نضرب ضربة واحدة بقتلها تطلع، شو رايكم؟ خلينا نشوف. كل شباب صار الحظ 200، يعني قارين الحظ 200، تعرفون شنو 200 هون؟ اي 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 بيها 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 عمري. شو انخر هذا؟ قارينا ترى انت زودتوها، اقسم بالله العظيم، اقسم بالله زودتوها قارينا. هاي فوق ال 1000 جوهرة صرفت حاليا، وقبلها 2000، هاي 3000 جوهرة قارينا. والله العظيم يا اخوان ترى ما في كل 4 ضربات 1000 جوهرة. هدي شوية قارينا يا اخي، ويقول لك skin مو ما اعرف ما اعرف. نكمل هاي الضربة، يا رب يا رب. قلت لكم اللي يقول يا رب ما يخيب. هسه نشوف اذا ما طلع لي ال skin شوف هدومي. يا رب يا اخي، شنو هاي شلتي؟ شنو هاي المضرطة؟ والله ما يصير هيك بالقرآن، والله ما يصير هيك. انا قاعد احرق جواهر بس ما مستمتع صراحة، لان قاعد اضرب على يا رب. شنو هاي الخرا؟ معقول حظي هيك يا اخوان؟ معقول؟ ما قاعد استوعب انا، والله ما قاعد استوعب يا اخي. لو ضاربها من الفقرة كان هسه دخلت الجنة، ماكو هيك. يا رب يا رب يا رب يا رب يا رب يا رب يا رب، ما اريد اتكلم. يا رب يا رب يا رب يا رب، يا عمري حي. ايه يا وحشي، واخيرا 4000 جوهرة تقريبا. الله يشهد لا نار، اطلع. البسها ولك، البسها البسها ولك. اخ شباب 900 جوهرة من اصل 3000، وقبلها يعني كثير كثير صرفت والله العظيم، يا 4000 جوهرة يمكن اكثر هم. المهم شباب لانه وصلنا المقطع، اتمنى الحرق عجبكم، وانا ما استمتعت نهائيا لان صرفت اكثر من 4000 جوهرة على هذا ال skin الزق. فالحمد لله رب العالمين اخذت ال skin باللحظة الاخيرة، يعني كنت هسه قلبي جزء الله اعلم. المهم شباب ان شاء الله اشوفكم بمقطع غيره، مع السلامة.